اغتصبني من 7 أشهر، والي بسكروا يجوا يضربوني، اللي بسكروا يجوا يضربوني وضحك علي ولغمني بكاس، وانه هلا حامل بشهرين ونص. رحت على طبيب شرعي. مرحبا. اهلين. كيفك حبيبتي؟ والله الحمد لله. شو اسمك؟ تالا. وين عايشة يا تالا؟ أنا شفتك هون بالجنينة وحبيت ندردش أنا وياكي شوي، عندك مشكلة؟ لا، كنت إن عايشة من بيت جدي وهربت من بيت جدي لأن أمي وأبوي منفصلين عن بعض صار 11 سنة. أهلك وين هلا أبوك وأمك؟ أبوي بحجيرة مع مرت أبوي، وأنا ساكنة إنه مع بيت جدي. هلا أمي بدنون بعد الكسوة ساكنين. ليش طلعتي الفكرة؟ هنا ما عاد بدني يعني، وكانوا يضلوا يعذبوني ويضربوني عطول عطول يضربوني. اخوالي بيسكروا يجوا يضربوني، اخوالي بيسكروا يجوا يضربوني. بس هيك بيجوا بيعصبوا، بيجوا بيفشوا خلاقهم فيكي، بيضربوكي؟ هن بس يسكروا، وانا وحيدة بكل العيلة بنت، ما في بنات. اولاد احلام، امي اسمها احلام، اولاد احلام، اولاد احلام، اولاد احلام، اولاد احلام، انه بس احلام خالتك يعني؟ لا امي. ما في غير انه احنا بالعيلة، شو ما انه مثلا نسرق من البيت او شيء يتهمونا احنا ويضلوا يظلمونا. انه انا معايشه انه امي واخواتي، اخوي عمره 17 سنة بس ما بيقدر يشتغل، حامل تلاسيميا. قد ايه عمرك؟ 14. وانت شايله مسؤولية اخوكي؟ واهلي، كانوا اهلي ما ينزلوا عن بيت جد. ما صار لي شيء فترة انه اجي هين على جنينة مع البنات. بتناموا هون بارض جنينة؟ احيانا بنام هون واحيانا ما بنام هون. طيب ما بتخافوا مثلا؟ ما بخاف، انا ما بخاف غير من رب الخلق. طب انا شايفه بايدك في محبس، زوجك؟ ايه. زوجك وين؟ بلبنان. اجى من هين انه تعرفت عليه بالجنينة وضحك علي ولغمني بكاس وانه اغتصبني من 7 اشهر، اغتصبني من 7 اشهر وصرت حامل منه. هلا حامل بشهرين ونص. رحت على طبيب شرعي، اول امبارح اخذني ابوي وعملنا فيه ضبط للشاب، وهلا هناك هو بلبنان انه بالسجن بس لا ينزل يرد على سوريا. ايه، ورحت لعند اهلي كمان، ردت امي قلعتني، قال انه انا ما عاد بدي اياكي. ردت امي قلعتني، قال انه انا ما عاد بدي اياكي، كبتني. يعني شو حكيت لها؟ انا ما كبيتك بس لحتى انت تكبيني. حسيت كل شيء بالحياة. هلا بيحكوا لي انه شو بتتمنى تصيري انه شيء اسعد شيء بالحياة، بحكي لي الموت، انه اموت واخلص. تفكري بهذا الولد اللي حيجي؟ بدي انزله، ما بدي. هلا الشاب اللي بده انه بده يرجع يحبني حكى لي انه انا ما بدي الولد. هلا هو الفكرة كلياتها انك تنزلي الولد هي فكرة حرام، بس اثنين احنا ما بدنا يجي ولد كمان على الدنيا بدون اب. ما قدرت كمان اعيشه انه يروح يكبر ببطني بعدين ما بيخلفوني بالمشفى. بدون كتب كتاب، ما؟ بس كتاب شيخ. اشتكيتي عليه وللشاب؟ لا ينزل على سوريا، هلا هو هارب بلبنان. من هون لوقتها حتضلي بالجنينه قاعدة بجنينه؟ اه. شو بتطلبي بالحياة؟ انا عم اتمنى من زمان انه اموت، انا عم اتمنى من زمان انه اموت، انه مو هلا، مو انه بس صارت معي هاي القصة، لانه من يوم ما كان راح ابوي وامي تفرقوا عن بعض ما شفت يوم هني بحياتي. كله ظلم، اذا رحت عن بيت جدي ظلم، اذا رحت عن بيت جدي الثاني ظلم، يقتلونا. بس حكي انه انا شو مساوي، لازم اكون مدلل، لازم اكون مثلي مثل هدول البنات. هن شو حكوا لي؟ انه هن ما بدن يعني من زمان، قال من اول ما كنت ببطن امي هن بكرهوها لامي، ومع امي صاروا يكرهونا بيت جدي اهل ابوي. طيب يا تالا، هلا نحن عرفنا قصتك، واكيد ان شاء الله يلي عم بشوفك ممكن انه يحن عليكي بمبلغ مالي او اللي هو بحب يساعد فيه، فانت شو ممكن تطلبي طلب اخير اللي عم بيشوفك؟ بس انه بدي انه هذا الجنين ما يضل ببطني. انت بدك بس هذا الجنين ما يضل ببطنك، احلى ما يتعذب او يشوف الحياة اللي انت عشتيها، ما؟ ايه، انه ما بدي يعيش مثل العيشة انه انا اللي عشت فيها، انه اذا اجى هاي الدنيا على الاقل انه بكره ما له حقوق، مو قدرتي اعيشه. اكيد اللي عم بيتابعنا هلا وقدرته انه يساعد، تالا موجودة كمان بالحديقه يلي جنب ال Four Season، ويلي بيحب يدعم او يتواصل على بريد الصفحة، فنحن اي مساعدات تجي اكيد ان شاء الله بتوصل لصاحبها. ساعد غيرك، كتر خيرك.